السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا آه، اللي هو يعني كونتاكت اب ببايثون. ففي الجزء السابق كنا شفنا كيفاش درنا لاجور، كنا غادي نشوفو كيفاش نديرو لا موديفيكاسيون. فقبل ما نديرو لا موديفيكاسيون فخص الا بغيتي تاكد بان راه تاجوتا فشوف لا باز دو دوني ديالك فيها راه ماجوتي حليم وعادل، حيت هادي نسيت ما وريتهاش يعني في الجزء السابق. فخصني بعدا قبل الموديفيكاسيون فخصني فاش نكليكي على شي واحد فيتافيشي هنايا عاد موديفي باش يتموديفيا. فإلا جينا دابا خصني بعدا كما قلنا يعني فاش نكليكي على يعني هنايا داخل ليست بوكس، فالليست بوكس خص يتزاد لها واحد ليفينمون اللي هو ليفينمون ديال سيليكتد يعني اندكس، فاش يتسيليكسيونا شي واحد. فاش كيتسيليكسيونا فخصني نريكوبيريه. فغادي نزيد واحد الفونكسيون غنسميوها ديف، يعني نديكلاريو الفونكسيون نسميوها get selected تيري selected contact. هكذا هاد الفونكسيون هادي غادي تاخد واحد البارامتر اللي سميتو ايفنت. هاد الايفنت هذا شنو هو الايفنت؟ هو ليفينمون. الا سبقلك خدمتي بالجافا سكريبت فاش كتقول ليفينمون اون كليك يعني فاش كنكليكي ليفينمون ولا اون تشينج ولا هادي يعني راه اوتوماتيكمون ليفينمون كيمشي للفونكسيون. يعني راه سبقلك تباتي معايا في شي درس من الدروس السابقه فحتى في الرياكت راني كنهز الايفنت، وهذاك الايفنت كنقدر نخدم به في الفورم باش كنمنع ان الفورم انها تاكتواليزا، او من الايفنت كنخدم بايفنت بوان تارجت بوان فاليو باش كنريكوبيري لا فالور في داك الايفنت. كيكونوا فيه بزاف ديال الحوايج اللي كنحتاجوهم. فاحنا بنفس الطريقه هنايا في بايثون فالليست راه عندها ليفينمون، يعني في ليفينمون اللي هو كليك يعني فاش كنكليكي ولا كنسيليكسيوني شي واحد فاوتوماتيكمون يعني في داك ليفينمون كيكونوا عندي لي فالور اللي كليكيت عليهم. وانا في هاد يعني في هاد الحاله هذه فكنكليكي على حاجه اللي سميتها تابل اللي سبق شفناها. فكل كونتاكت هنا راه سو فورم ديال تابل. فدابا قلنا يعني الفونكسيون ديالنا هي هادي. فشنو غادي يكون فيها الداخل؟ فاول حاجه خصني نريكوبيري سيليكتد اندكس كما قلنا، يعني هذاك اللي كليكيتينا عليه. فغادي نقول اندكس شنو كيساوي لي؟ كيساوي ليست 1 اللي هي الليست 1 اللي هي الليست بوكس ديالنا بوان كار هكذا كار سيليكشن. شنو كتعني كار سيليكشن؟ يعني كارنت سيليكشن اللي هي مسيليكسيونيا، يعني داك الحاجه اللي سيليكسيونيتي نتا فاش كليكيتي عليه. من بعد غنديكلاري واحد الفاريابل فنسميها كونتاكت. هاد كونتاكت هادي كونتاكت يا الهي ازرب تتعطل كونتاكت. فغادي نقول ليست 1 اللي هي لا ليست ديالنا بوان جيت. شنو كنقولو؟ جيت اندكس يعني ريكوبيري لي هذاك الاندكس، حيت حنايا كما قلنا هنايا راه كاين اندكس 0 1 2 3 4 هكذا كلاشي. فإلا كليكيت هنايا على الاندكس مثلا اللي هو 6 فهو كيريكوبيري لي البشير. فهذا هو دابا انا ملي كنكليكي كنريكوبيري هذاك يعني الكونتاكت اللي كاين في هاد الاندكس هادي مثلا، حيت هي كما قلنا يعني تابل فكتخدم بالاندكس باش تريكوبيري. فهي ليست ديال التابلز فكتخدم بالاندكس باش كتريكوبيري الاندكس باش كتريكوبيري يعني التابل اللي كليكينا عليها. من بعد شنو كنقول نيم تكست. شنو هاد النيم تكست؟ كنعطيها بوان سيت فكنعمر بوان سيت. كنقول كونتاكت دو ان. كونتاكت دو ان شنو كتعني؟ حيت هاد الكونتاكت هذا راه هو فين كتشوف هنا. فهذا الزيرو، الان هو النون، جوج هو التليفون. فهنايا النيم كنعطيه النيم، وعندي عاوتاني التال تكست كنقول بوان سيت كنعطيها كونتاكت كنعطيها كونتاكت يعني كونتاكت
والاندكس اللي هو 2 نشربو بعدا واحد الكاس من الماء. دابا عاد نهضرو. قلنا ولكن هنايا فهنا غادي ترتورني لي يعني بزاف ديال لي فالور. فنقدروا نشوف نديرو مثلا واحد البتي تيست. إلا جينا لهنايا ودرنا برينت بعدا غير نعرفو يعني شنو غنريكوبيريو. إلا درنا برينت وجيت مثلا هنا فدابا خصني انا نزيد ليفينمون كليك للليست. فدابا ليفينمون كليك اللي كما قلنا مازال ما زدتوش هنا للليست، فغادي نجي لهنايا وغادي نزيدو للليست. فكنقول ليست 1 هكذا بوان بايند. فبوان بايند إلا سبقلك خدمتي بالجي كويري ولا هادية فراه تقدر تكون تحتي في بوان بايند. فبوان بايند غير كتزيد واحد ليفينمون لواحد الحاجة عرفتي واحد ليليمون. فاحنا زدنا البايند. فبالنسبة للبايند فكنقول يعني فاش تكون يعني كنسيليكسيوني واحد الحاجة. ففاش نسيليكسيوني داك الحاجة غادي تنفذ واحد الحاجة أخرى. فباش نديرو هاد القضية هادي فخصني نخدم شوف باش نريكوبيري واحد اللعيبة مع المشكل باش نريكوبيري داك اللعيبة. فغادي نضطر انني نرجع لداكشي اللي خدمت من قبل. فين عندي هنايا في كونتاكت نضطر انني نرجع حيت الكلافي ما عندي الكلافي كنسى فين هما داك هادي هي اللي بغيت نريكوبيري هنا. فهنا فاش نزيد انا كما قلنا يعني البايند فاش نزيد قلنا البايند غادي نزيد ليفينمون اللي هو ليست بوكس سيليكت. يعني فاش تسيليكسيونا شي حاجة في الليست بوكس. فاش تسيليكسيونا هاد الحاجة في الليست بوكس شنو غننفذ انا؟ غادي ننفذ الفونكسيون اللي زدناها حنايا اللي هي هادي. فهي هاد الفونكسيون هادي اللي هي get selected on contact اللي كتاخد ليفينمون ومن بعد حنا غادي نريكوبيريو الكونتاكت وغنافيشيو. فدابا غنشوفو شنو غيافيشي لنا فاش نسيليكسيوني هنا شي كونتاكت. فغادي نحاول انني نعاود نرجع لهنا غنديرها هنايا. فإلا جيت دابا درت ليكزيكسيون فنعاينو على ما يعطينا. فإلا جرت انا فوارتو فدابا عندي كلشي. إلا كليكيت على عماد شوف هنا كيعطيني تابل اللي فيها 5 عماد والاخر. إلا كليكيت على بشير كيعطيني 7. كليكيت على هذا كيعطيني هذا. فهذا هو يعني الكونتاكت ديالي هكذا كنريكوبيريه. فمثلا نعاود نرجع فهاد الزمر نتا هاد الفاس كود تقالات نتا الدنيا والدين كيمرضني انا كاع ملي كنكون خدام به وهكذاك ما لقيتش شي حاجه اخرى شي بديل. فدابا قلنا بلاصه ما نديرو برينت كونتاكت فغادي نافيشيو صافي. شتي حورناها دابا مليح. فغادي نعاود نسيليكسيوني هاد اللعيبه هادي من هنا نردو غير داكشي اللي رديناه من قبل اللي كان عندنا قبل. رديناه فغادي نجي هنا حدا الليست هنا فين غندير البايند. فدابا قلنا بانه لو شون اللي هو ديال النيم غيكون فيه النيم ولو شون اللي هو التليفون غيكون فيه التليفون. فين وصلنا هنايا 9 دقائق. فغادي نجي غادي نيكزيكوتي نعاود نيكزيكوتي مره اخرى ونشوف دابا فاش نسيليكسيوني واش غادي لي شون ديالي غادي يعمرو او لا ما غاديش يعمرو. فنعين على ما يعطينا حيت كيتعطل شي ما. فغندير فوارتو. الا كليكيت على بشير فاش كيف تلاحظ هنايا فعندي بشير. كليكيت على هذا عماد. كليكيت على هذا حسن. كليكيت على هذا كمال. كليكيت على هذا عماد. فبهاد الطريقه هادي كنعمر لي شون ديالي. فانا غادي نتوقف هنا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم
فين غادي نشوفو كيفاش نديرو لا موديفيكاسيون في الجزء القادم. فنتلاقاو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.